السلام عليكم متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. لا تنسوا الاشتراك على قناتكم مفتاح الحياة وتفعيل الجرس حتى تتوصلوا بالفيديوهات الجديدة. لايك للفيديو وشير لمشاركته مع غيركم. إذا الفيديو اليوم سأتشارك معكم وصفة رائعة جدا لمقاومة البرد وأيضا نزلات البرد. هي تقوي جهاز المناعة وتطهر الجهاز التنفسي وتساعد الجسم على التخلص من الفيروسات والميكروبات. إذا لعملها سنحتاج للمكونات الآتية. قمت بطحنها مسبقا. إذا سنحتاج لعرق السوس، ملعقة صغيرة من مطحون عرق السوس. سنحتاج أيضا لقبصة يعني أطراف الأصابع فقط من القرفة المطحونة. سأحتاج أيضا للزعتر، لدي هنا نصف ملعقة صغيرة زعتر. وسأحتاج لربع ملعقة من إكليل الجبل. إذن هذه المكونات التي سنحتاجها. قوموا بأخذ هذه الأعشاب وطحنها وغربلتها للحصول على مساحيق ناعمة. كل هذه الأعشاب ستساعدنا في الرفع من مناعة جسمنا وأيضا على تطهير الجهاز التنفسي وطرد كل الميكروبات التي من شأنها أن تسبب نزلات برد قوية. وطبعا لخلط هذه المكونات سنحتاج لنصف لتر من الماء الغليان. طبعا سنحتاج لوعاء لأننا سنقوم بعمل شراب. سأضع المكونات فيه. لن يجب الالتزام بالكميات حتى نحصل على نتيجة جيدة. سأضع كما قلت، وضعت الزعتر ثم عرق السوس المطحون، القليل جدا من القرفة كما ترون، يعني قبسة من القرفة يعني أطراف الأصابع فقط. ثم سأضع إكليل الجبل، ربع ملعقة صغيرة من إكليل الجبل. إذن هذه هي المكونات. ثم سنضيف إليها الماء الساخن كما قلت نصف لتر من الماء الغليان. طبعا نقوم بتحريك الكل جيدا. ثم سنقوم بتغطيته ونتركه يرتاح لمدة 10 دقائق. وبعد مرور 10 دقائق سنقوم بتصفيته للحصول على هذا المحلول. إذا بعد الحصول على هذا الشراب إليكم الآن طريقة استعماله. تقومون بأخذ كوب بهذا الشكل، تحلونه طبعا بالعسل، عسل النحل. تضعون الكمية التي تناسبكم وقوم طبعا بتحريكه وتشربونه كل صباح بعد وجبة الإفطار. طبعا الباقي منه تقومون بالاحتفاظ به، وفي كل مرة تريدون الشرب منه تقومون بتدفئة هذا الشراب لأنه طبعا سيكون قد برد. فقط قوموا بتدفئته، لا تقوموا بتسخينه حتى يصير دافئ نوعا ما، وبعد ذلك تقومون بشربه. وطبعا الباقي منه تقومون بالاحتفاظ به في وعاء زجاجي يكون محكم الإغلاق. وهكذا تستمرون عليه لمدة 10 أيام وستلاحظون نتائج رائعة جدا. وكما قلت هو طبعا للوقاية من الإصابة بنزلة برد. يمكنكم اعتماده في هذه الآونة التي يكون فيها الانتقال من الجو الحار إلى الجو البارد حتى ترفعوا من درجة مناعتكم وأيضا تطهروا الجهاز التنفسي، بالإضافة إلى حماية جسمكم من الفيروسات والميكروبات التي قد تؤدي للإصابة بالعديد من المشاكل جراء نزلة البرد، سواء الاحتقان، ألم الحلق أو أيضا السعال وحتى الكحة. إذا أتمنى أن أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة، هي رائعة جدا، جربوها، هي نافعة ومجربة أيضا وتعطي نتائج رائعة جدا. إذا أتمنى أن أكون قد أفدتكم. لا تنسوا لايك للفيديو، شير لمشاركته مع غيركم حتى يستفيدوا هم أيضا. وإن كان لكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات لا تترددوا في ترك تعليق، وزوروا صفحتنا وموقعنا مفتاح الحياة. انضموا أيضا للجروب على الفيسبوك وتابعوني على الانستغرام. شكرا على انضمامكم لقناة مفتاح الحياة وعلى تعليقاتكم الرائعة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.